أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. ما شاء الله. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا
صدق الله